حي عثمانيه. لقيتو مليوح ولا شنو؟ اه، مليون. ومني قلبتو لقيتو بان شي وحده غتجوز الامتحان وجدتوه للمدرسه. جينا لدارهم. قال لك مشات هي وباها وامها. الله يجازيك بخير. جبتو على دابا الثانويات الحسن الثاني. ودابا ما غنشوفوا واش غيقبلوا، دخلوا الاخ شوفوا واش غيقبلوه. امها وباها راه جاو. اه، راه كاينين. الدريه قبلوها. الدري راه جوج دريات، وحده مضروبة وحده، ياك؟ دخلتوا، عطي الوثائق. الوثائق ياك. بطاقة. convocation. والبطاقه كانت فيها البطاقة ثلاثة. كانت فيها. تكيه. اه بنتي. شنو وقع لها دابا؟ تخون ليها ال sac. خرجت مع الصباح، تلقى لها واحد حيد لها ال sac هي وصاحبتها. صاحبتها طاح ليه ال sac ديالها، وهي دار لها ال sac ديالها بكل شيء، داكشي اللي فيه كلشي داه. وجابوهم لكم الناس دابا؟ جابوا هذوك جوج الناس على الموتور، راه حطوه الاداره، ما نعرف. لا، داو ردوه. خداو الوراق يمكن، وال sac راه ردوه. المهم الوراق يمكن خداو، باقي ما سولش باش ندخل باش. حنا ما عرفناش، لان حتى واحد ما بغاش يدوي معنا، قال لك باش تمشي تشري الترخيص وداك الشيء. الام ديالك كيفاش، شنو باش كت؟ انا كنحس بالحقره، كنحس بالحقره. انا بنتي حفظات وبنتي صايبات كل شيء. انا كنحس بالحقره، كنحس بالحقره. هادشي اللي داروا ماشي معقول، هادشي اللي داروا ماشي معقول. واش الدريه تحفظ ودايره لها السوايع وداك الشيء، مسكينه جايبه 16 في الدورة الاولى، 16 فاصلة شي حاجه. لا اله الا محمد رسول الله، انا لله وانا اليه راجعون. انا وكلت امري لله، وكلت امري لله ودعيتهم لله، دعيتهم لله. انا بنتي دابا كدوز ولا كان خفتها يمشي لها كلشي. حتى المعنوية النفسية ديالها. هذاك الشيء اللي كاين والله. اطلبي الله، صلي. وانتم دابا جيتي هنايا الاداره، اش قالوا لك؟ في الله. خوينا عليها كلمه، كانت خوينا عليها وفيقناها وجهناها للاداره، توجهت للادارة ودخلات ليا دابا السيدة، دخلات للاداره. يعني المدير ما غاديش يخلي هذيك الدريه تم، الناس اللي المسؤولين الداخل شدوها ودخلوها وعاد جاو دابا. ولكن باقي حتى واحد ما اكد لينا حنا الخبر. لا، جو واحد، جو جابوا ال sac معاهم. هي الادارة دابا حتى واحد من الادارة ما وجهش لينا، او الاب ديالو باقي ما عارفش شنو كاين، ما عارفش شنو كاين. الام ديالها دابا انت ما عارفاش شنو كاين، هي داخله راه.